جبنا الزيت كله تمام. بسم الله. انت عارف بتاع الدكان ده قال لي شنو؟ قال لك شنو؟ قال لي كلام غريب جدا. قال لك شنو؟ كيف يعني؟ قال لي البيت ده مسكون. ها؟ مسكون. بتاع الدكان ده؟ قال لك البيت ده مسكون؟ انا ده حاجه ما بتضحك يعني. زوجنا نبكي؟ لا مسكون كيف يعني؟ يعني الجن الواحد ده بتعرفه؟ جن؟ امير اسمعني يا اخوي، بتاع الدكان ده اكيد سمساري. كيف يعني؟ بس سمساري لما اديته بوظ لك البيت، يقول لك البيت ده مسكون فيه شنو ما عارف، فيه مصايب، يكون خدت البيت لزول ثاني، يكون الزول ده اتفق معاه يديه صح. خارجين الناس دي صح؟ عندي حركات ساعة يعني. حركات ساكت يعني. حركات ساعة. لكن غايته انا قاعد اؤمن بالجد يعني جد جد كده بؤمن بالجن. يعني كيف تؤمن بالجن يا امير؟ الجن الواحد ده ما يعني ممكن يكون في حاجه زي دي، ما حاجه موجوده مذكوره في القران يعني، ما حاجه صعبه يعني. بس انا جاي الصحن قلت يا رب يا رب البوي ده يقول جداد جداد نقله ما تاكل تجاره هذا شو؟ هاي باطل. يا منعم. ايوه وين انت؟ شنو يا عملك؟ عارفك زول غيرك انت بتلبسها ما في. شنو ما قلت لك؟ ما قلت لك؟ عارفك بتلبسها انت يا منعم. يا منعم السفنجه دي انا اشتريتها عشان راحتي املص الجزمه اخش بالسفنجه طوالي يا منعم. عليك الله السفنجه دي خلها يا منعم اوديها وين؟ افضلها اقفلها في مخزن اوديها وين يا اخوانا؟ ما ممكن يا اخي. محمد النجاطي كله عشان تدينجا يا اخي. يا منعم لكن ما ممكن بس التفت كده كف دقيقه ما في الشيله يا منعم يا احمد. يا اخي انت يا اخي يعني شنو تدينجا مش الدال هنا وجيت يعني شنو يعني يا اخي؟ يا منعم انا اشتريتها جديده عشان طوالي غير بها يا منعم يا يا اخي. اخي طبعا النجاط كده يا محمد يا اخي. املص السفنجه. امسك خدك السفنجه دي عليك الله. امسك السفنجه دي عليك الله ابلعها. ابلعها بالله شفت ولا اعمل لها رتوش ولا اكل الطبله يا اخي. امسكها يا اخي. ما ببلع لكن باخدها في حجه بغطس حجره ثانيه وابتلين فوق كله. خدت حجره يا اخي. دقيقه. عندي بالله تقبض على عليه مكانها يا اخي. شنو انت يا اخي؟ بالله شيلها يا اخي. شيلها لم عليك بالله. استعملوا زول واحد يا منعم. انا بشتري السفنجه. استعمال شخصي يا منعم. السفنجه دي بيستعملوا زول واحد. بشتري السفنجه يا محمد. بشتري السفنجه بس. بس ما بيستعملوا انا كده يا منعم يا اخي. ما زهقني عليك الله يا اخي. انت وين انا؟ ما زهقني يا اخي. والله يا منعم والله يا منعم القاك ثاني لابس السفنجه دي والله يا منعم والله امك حاوي. والله يا عبد المهدي مو بيتضربوا عادي كده. ده سفنجه وما سفنجه ما يا اخي ما هذه سفنجه، دي حركات منك مش كده؟ وانت المهدي دي حركات مش؟ ها؟ يعني انا بعمل ليه في مسامير ده اعمل ليه شماعه؟ هو الكور ما هذه السفنجه بتاعتك؟ لا هاي ليه؟ لا حركات هذا شنو؟ ده منعم محتاجان. ما داير لا ما داير. سفنجتك من لا قبل ما داير خليتها في زيت حميني. ما داير انا ما داير السفنجه. ده نسيتها ما داير يا اخي. ما داير شيلها ما بشيلها ما بشيلها يا اخي. شيلها خليتها ليك. لا ما داير. كل واحد يشوف برده لا انت عامل يلا الحركات شنو؟ اخليها ما دايرينها؟ ما دايرينها. ما حتقول دايرينها تاني؟ ما دايرينها بنقول. والله شيلها ما رجع عليك. حق الشارع ما داير ما عندي حقت انا شيلها دفعت عليك. طيب شيلها جدا شيلها. كيف سفنجتك دي؟ محمد هاي مالك؟ لا ما في حاجة. ها؟ ما سمعتك. مالك انت؟ ما في حاجة. ما في حاجة؟ ما في حاجة. انا قلت لك كنت سارح تقول لي ما في حاجة؟ أنا كنت سارح. انا كنت سارح. محمد في شنو يا اخي؟ لا منعم يا أخي ما عارف يا أخي ملخبط كده يا أخي. ملخبط مالك؟ راسي جاي كده. في شنو؟ من البيت ده يا أخي. البيت ده ماله؟ ما عادي. يا محمد احنا هسه جينا البيت ده وفرحنا به ولقيناه ولا ما عادي ماله البيت ده حسه والله ظريف جدا وجميل جدا ماله؟ أنا بس كده ما عارف والله ما عارف بس. في شنو ما انت جوا شغال شنو في شنو؟
ما الحاجات دي ما عارف حركات دي كده. الحاجات دي يا اخي قصد امير. يا اخي امير ده اصلا بتاع مقالب يا اخي، انت مالك يا اخي؟ انت ما عارف يعني؟ لا ما انا ذاتي شاك في الموضوع ده يا اخي. يا اخي اسمعني، سمعت البيت المسكون ده مش جاب امير؟ خلاص يمكن بيتنا مسكون. انت عارف امير براك؟ ما قال كلمه بتاع الدكان. يمكن بتاع الدكان ذاته ما كلمه. والله انت ما عارف امير برد بيسوقنا مشوار مين هنا يودينا 3 ساعات ويجيبنا نلقاه مقلب. طيب السفنجة ديك ساعة أنا مرقتها من الكيس كانت صغيرة ولا كانت كبيرة؟ السفنجة يا اخي لما طلعت يا اخي كان سفنجتك ذاتها يا اخي، ما بتذكر حاجه دي. كان سفنجتك يا اخي سفنجتك ذاتها يا اخي، انت عارف الامور ما بتذكر حاجه دي يا اخي. والله منح بصراحة كده أنا بس غايته ما أعرف، لكن ساي كده بدون أي حاجة جسمي وراه منمل كده بيقوم شو محمد بيجينا غش عليلة كده غايته ما أعرف. محمد اسمعني كويس. هاي المقالب دي من امير، اسمعني كويس. هاي زي ما امير جابت فينا المقالب يعني احنا نعمل له نفس المقالب. ايه رايك؟ والله فكرة كويسة. خلاص اتفقنا. يا هنداك ذاته جاي. يا شباب اهلا. أها دي عملها كيف؟ ما قلت لك؟ اصبر. والله العظيم فتحت الثلاجة لقيت فيها بنت. بالله والله العظيم يا ولد المال وحياة الله. امير بيض ولا حصان؟ حسن كنيسة والله العظيم. والله العظيم يا ولد المال المرة الثانية فتحتها لقيت فيها كنيسة. بالله ما لقيت سفنجة صغيرة ولا لقيت قناة طايرة طوالي مقلب فينا مرة واحدة يفكر منه كديس. والله العظيم كده مسكين يا جماعة. والله العظيم يا ولد صدقني البنت والله العظيم اسكن ده ما صار والله. ده ما صار يا جماعة تصدقوا ده ما صار. تقول لنا كديس انا بجيب لك فار، تقول لنا فار انا اجيب لك حمار. يا جماعة ده ما صار. الكلام ده نتكلم معاكم جد. ما بدك عليك تاني يا اخوي. عرفنا اقول لك شنو، بس تقول لنا كده اقول لك كده. لا خايف كده والله خطرين والله خطرين عندي والله ما شايف نفسنا خطرين كده يا جماعة لا عليك الله تديم الايات. انا قلت لك لسه في قنايات وفي كذا يا اصبر والله جايين كده حركات كده حركات كده. ده ما ضربت العوارف. تعال عيان
يا أخي إنها حمى شديدة المهدي. الواحد في الدنيا ده اصلا كله ما يعمل حركه كله تنجح، وهذه بس تفشل. خساره معنا انما شنو؟ عبد المهدي يبدأ بطانية بردان شديد يا اي والله عنده حمى جد حمى شديدة. منعم ايوه تعال شنو؟ علي اخشب المرقع عياني عنده حمى. مالك؟ انا ما اعرف، انا قالب هذا عنده حمى. امير مالك؟ حمى شديدة. اظن مسخن شديد يا اخي. سخن شديد هاي. يبدأ بطانية. اسمع اقول لك حاجه، هاي انت لبس وجهز ها سنودي المستشفى. جدا انا البس يبقى القروش ها جدا سريع قوم. جدا. الحمى عاليه جدا. بطانية. محمد مالك في شنو؟ محمد قول بسم الله. قول بسم الله يا محمد. عبد المنعم محمد قول بسم الله يا اخي. ما في حاجه، انت عارف في شنو؟ خيب لك مويه. محمد يا عبد المنعم. ايوه تعال يا اخي. ما عندك محمد مالك. محمد مالك؟ محمد كده قول بسم الله. قول بسم الله. محمد هاي Okay.